سلام البنات، جيسبر كو فوز الي بيان. اني جبت لكم اليوم نوتر فيديو اللي راح نوريكم فيها لي سوفيتمون اللي عندي واش راني شاريه جوسكا ماتنون، لي بوسي تو راكم على بالكم الملابس الداخليه اون جينيرال. وان شاء الله تعجبكم لا فيديو، تبعوا معايا. الو لي في دونك نبداو بلي بوسي اللي عندي هاد لي 5 موديل اللي جايين كاع كيف جايين هكذا ابروتيل وفيهم هادي لا بتيت دونتيل لهنا ايتو. سي لو ميم موديل باك لي كولور ديفيرون. دونك فوالا راني فتحتهم باش تشوفوهم مليح. عندي هاد لي دو كولور هادو شيتهم 30 في الواحد مال من المول تاع المحمديه. اللي يعرفوا لي بناني يعرفوا على بالهم بلي كاين عندنا سيتي سنتر اللي هو فيه كارفور، وعندنا المول. هذا المول كبير وفي يبيعوا فيه بزاف عفايس. في انا شاريه بزاف حاجات من عندهم. دونك هاوليك الموديل الاولاني هادو شيتو 30 في الواحد. في زوج منهم سامبل كاع فيهم. عندي 5 موديل جايين كاع هكذا. هادو تلبسيهم تحت لي بيجاما هادو اللي جايين امبريمي. انا شي اون بيرسون اللي نحب نلبس لي بيسي تحت الحوايج دائما اوبليجي. فوالا هاوليك هذا لو بروميير موديل وكاين هاد لا كولور. هايليك كيف سي ميم شوز. شاريه منهم هادو دو كولور. وعندي هاد 3 كيما قلت لكم. هادو شيتهم كيف 3 ب100,000 ميسوني. شيتهم ميسوني 3 ب100,000. وقت خيرت هاد لي كولور فوالا جاي بريسك كيما هذاك الموديل، بصح التيشو تاعو اللي جاي ديفيرون. هذاك شويه خشين وهادو شويه رقاق. فوالا عندي هاد لا كولور وعندي في البلون. هاوليك في البلون وشريت تانيت هكذا امبريمي. بغدو تلقاوهم في ساعة شهادة ميسونية كاينين بارتو. فوالا وراني شاريه تانيت هاد لو موديل هذا سامبوستي بالبوكسر تاعو. هاوليك جاي ان بوكسر هذا. فوالا والبشتي تاعو هاوليك. فوالا هادو شريتهم شما نوف كيما القواس. كان واحد يبيع لي بيجامايت وعنده حانوت كبير، شريتهم من عنده 50,000. هاد لو بيسي مع مع البوكسر ديالو. فوالا هذا هو. وراني شاريه تانيت هاد لو بيستي سان بيستي وشريتلو انايا لو با وحدو شغل. انا خيرت الموديل ماشي جايين انصامبل. هادو شيتهم من الجرف. فوالا هذا شيتو 20,000 وكاليتي تاعو بزاف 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 شابه. هاوليك هذا ولو بيسي شيتو 45,000 وجاي هكذا. فوالا قلت لكم لي دو سقامولي 65,000. فوالا هذا 45,000 وهذا 20,000. وهاد لي بيسي عنده توت لي كولور كاع لي كولور كاع ما تقدرش تيماجينيو مي كاع لي كولور. فوالا عندي هذا في النوار.
ندني هذا نبدا لكم هذا سي لو ميم كيما هذاك لو بلون اللي شريته 20 كيف من الجرف. شريت تاني في النوار فوالا جاي من اللور كوتون من القدام ما يجي دونتيل برك فوالا. وشريت له بيجتي هكذا جاي دونتيل من الفوق وفي الوسط نسينا ابخي كاع كوتون. هاوليك لو موديل جاي ابروتيل هذا جاي ديفيرون على البلون هذاك مي هذا النوار عنده في البلون بزاف شباب. انا كنت سبق شريت هذاك عنده واحد اخر سي بور سا ما قدرتش نديه في البلون سينو لو كان ما كنت شريت هذاك نشري هكذا في البلون في النوار فوالا. هاوليك جايب لنا كاع في الوسط جاي دونتيل فوالا. قلت لكم شريت له هذاك هذا تاني 45000 وهذاك لو با 20000 كيف وشريتهم هكذا باش صافي سورتي وصاي فوالا. الوغ دوكا نوريلكم لي با لي عندي لي شريتهم وحدهم فوالا. لو بروميي موديل هذا هو دلوقتي باش يبان ميو فوالا. لو بروميي موديل هذا هو هذا شريتو 10000 من المول كيف تاع لي بنانين. هذا البروميي موديل و دوزيام موديل وفي البلان كيف هادو شريتو 10000 شريتو 10000 ميسوني واحد حط كيف حط هاد الطابلة. وكاين هذا سي لو ميم على البلان هذاك هذا شريتو تاني 10000 فوالا. وتاني هذا راني شاريه منه في الغوج نوريك لو موديل كيف 10000 مشتو مع هادوك ميسوني. وراني شاريه تاني هذا السامبل هذا جاي 100% كوتون هذا شريتو 20000 عند وحده في شامانيف. وين في شامانيف جوغ اون فاس اوبيتال جوغ كي رايحين لقواس تاع شامانيف مي ما تدخلوش لقواس جوغ تطلعوا تلقى وحده لتمك عندها واحد لي سو فيتمون يهبلوا فوالا. هذا 20000 وهذه تاني 20 عند هاد المرا فوالا. هادو جايين 100% كوتون كاليتي تاعهم بزاف هايله فوالا. وعندي هذا شيتو 10000 من الجرف فوالا. ودوكا نوريلكم لي او اللي عندي بون ماهيش شاريه اون غون شوز هادو قلت نخليهم على فان كاع باش نشري مي هادو عفايس يخطفهم هكا. هذا شريتو هذا وحدو هذا جاي وحدو من بعد نسي نشري له هكا ان با هكا في طونطيل لي تو اسورتي باش يولي انصامبل. هذا شريتو 30000 من الجرف 30000 هذا شريتو هكا اون بلو نوي وشريت منه في البلان فوالا. هادو شريتهم 30000 الواحد وهايلين عجبوني هنايا. وعندي انصامبل اللي هو هذا هذيك لو تاعو الفوقاني وهذا التحتاني ديالو. هادو شريتو 120000 من عند ديك المرا تاع شامانيف. هذا واحد لي زونسامبل يهبلوا لكن قلت هذو نخليهم على فان باش نشريهم سي بور سا هذا خطفت هذا هكا برك عجبني قلت من نعطيه شو صاي. وانا هذا لو او وهذا لو با ديالو فوالا. واني شاريه تاني لي سوكيت
هاد لي سوكات هاديني اذا اللي شافوا لا فيديو تاعي اللي قبل هادي وريتها لكم. هادي شتا مدينه جديده من وهران، تقاشر هادو مدينه جديده وهران، شتهم 15 ميل هادو شريتهم بزاف هايلين وشابين عجبوني سي مينيو. وشيت كنت شريت هاد لي سوكات هادو شريتهم شامانوف كيما لي زغيد باش تاع شامانوف لتحتها، ومن بعد كاين واحد لاباسخيل باش تدخلوا شامانوف لتما غير تهبطوا لاباسخيل كاين واحد حط طابله. هادو شريتهم لعندو 10 ميل وحده. كنت عشاك فوا باسكو كنت نجوز ملتم بزاف عشاك نخطف واحده زوج ولا عندي 5. هادو قلت نلبسهم على بيجاما في الداريتو باسكو انا منحبش تقاشر هادوك يكونوا بزاف طالعينيتو، وهادو ملاح سي جوليتو معايا بونطوف ولا سي بو. هادو جيت هاد لي كولور وكاين في النوار، كاين في النوار هكذا هاد لا كاليتي، وكاين هكذا هادو 10 ميل وحده شريت منهم 5. مي دازت لقيت دوطخ كولور زيد نشري منهم فوالا. و بارابور لي نويزيت ما عندي غير زوج بلوتو 3. وحده كيغي راهي في الفيديو تاع البيجاما تاعي الاولانيه كامل تلقاوها لتماك. عندي هذه في البلون، هذه جابتها لي عجوزتي في المهيبه ماشي انا اللي شريتها، هي جابتها لي. كيش دايره صامبل هاي ليك وجايه طويله كاع دونتيل جايه لتحتها هكذا باش يبان لكم موديل مليح. هاي ليك طويله فعلا تلاقى حتى لي جونو شويه تحت لي جونو فوالا. هاي ليك مخدومه عندي هذه، وعندي واحده اخرى في الغوج. وراني شريت ثاني هاد لانويزات اللي جايه في الغوج. هاي ليك ابغو تاريتو سامبل ما فيها حتى حاجه جوج، فيها شويه هاد لا دونتيل من في لي كوتي وشويه من الفوق سي تو. هاي ليك هذه جايه قصيره فوالا. هذه شريتها 50,000 و تري بون كاليتي بارابور لو بري تاعها. هذه شريتها عند واحد جاي في لي باناني في المول تاع لي باناني جاي تحتها في الغيط شوسي. يجيب هكا دي زوكازيون شغل نتوما وزهركم دو فوا تلقاو دو فوا ما تلقاوش. وشو كي تشوفوا الحانوت تاعو تو ماشي حانوت هذاك لي توب مي يجيب دي زوكازيون و سي اون مارك. هاي لك اتلانتيك هادي سي اون مارك ماشي ودايرهم واحد لي بخي انكرويابل. انا عجبتني تانيك وحده في النوار بالك نهبط نجيبها العشيه ولا باش نزيدها. هذه كيفاش درت لها؟ هذه كنت شريت هذه 50,000. هاي لك هذه شريتها 50,000. الموديل تاعها شبابي تو سامبل الي جولي. هاي ليك ومن بعد كي رحت للجرف لقيت واحد لي ديزابيي اللي تجي من الفوق 90,000. هاي ليك هاوليك الموديل بزاف شابه جايه زعما كونسانت ساتان ايتو. هاوليك الموديل هذه شريتها طويله شوف جايه طويله. هاوليك هذا الموديل شريته طويل باسكو لا نويزيت جايه قصيره شغل تجي شابه. هذا شريتها 90,000 من الجرف. الوغ هاوليك حزامها فيها الحزاميتو. الوغ هادي وهادي قامولي 140,000 افير كوا. وحبيت نشري هذيك النوار
اللي قلت لكم كاين تانيك في النوار بصح لي ديفيرونت، الاخرى النوار جايه كاع موسلين، مي هادي شوف جايه ساتان. هذيك النوار قلت نشريها ونزيد لها تاني كان ديزابي هكا في النوار قصير وتولي عندي زوج. فوالا هذه هي نورمالمون هكا نكون كملت لا فيديو تاعي معكم، ان شاء الله يكونوا عجبوكم صوالح يوتيوب، واذا عجبوكم ما تنسوش ديروا جيم وتابونيو وتكومونتيو. هيا بسلامه.